عشاق ومدمنين وجودي ميمي يحييكم. اهلا بكم في فيديو جديد، ولكن من تاني اجمل منظر في العالم في لبنان. انا البس نظاره عشان اعرف اركز عليه في عينيكم. معايا صديقي رامي نشار. هلا رامي. اهلا رامي، انت شايف حاجه من الشمس؟ انا شايف كل شيء. يبقى الناس مش شايفه، يبقى نيجي الناحيه دي ونحكي مع رامي رفيقي وصديقي وحبيبي. ورامي صديقي من لبنان. رامي، احنا فين بالظبط؟ في منطقه ايه؟ نحن هلا بمنطقه غسطة. فيها تاني اجمل منظر بالعالم من بعد البرازيل. واو. ونحن هلا على انطلاق ديبار اذا بدك تبع الباراجلايدنج، اللي هو واحد من 4 نقاط بلبنان للقفز المظلي، او اذا بدك البارابونت. يعني ده تاني اجمل منظر بالعالم. الاول اللي هو فين؟ ريو دي جانيرو، صح؟ ريو دي جانيرو، صحيح. بصوا يا جماعه، واحنا بنتفرج كده عم نشوف هلا تحتنا نحن اذا بدك منطقه خليج جونيا، اسمه هيدا خليج جونيا. ده خليج جونيا، صح. وتحت في عندك خليج بيروت، وهنيك في خليج منطقه جبال وغير مناطق، بس هيدا خليج جونيا. واو. بصوا الطيور، سبحان الله تبارك الخلاق فيما خلق. عشان نوريكم ايه هي الاماكن اللي تقدر تتفسح فيها في لبنان، هننزل دلوقتي على الحته الخضراء دي هنا. بس قبل ما ننزل هنعمل ايه يا استاذ رامي؟ ننزل نشترك في القناه ونعمل سيرش ونعمل سبسكرايب ونخلي الجرس الاحمر يبقى رمادي. وندخل عند رامي نشار على انستجرام، وهتلاقوا اللينك في الديسكريبشن تحت. وندخل على حلمي ميمي، فيسبوك، تويتر، يوتيوب، اي حاجه في الانترنت هتلاقوني، عشان نكمل الفيديو ونعرف ايه هي الاماكن اللي تقدر تتفسح فيها في لبنان with a cheap price. يعني ايه؟ يعني بفلوس قليله. ما انتوا مصريين، ده لبناني بيصرف بالدولار، ما تعرفوش حاجه. حلو، يلا نبدا. لا، ما عملتش سبسكرايب. شوف الواد اللي ما عملش سبسكرايب. عد لغايه 3. 1 2 سبسكرايب واخلص عشان نكمل الفيديو. 3. يلا. من تاني اجمل منظر في العالم بنشوف كمية بجع طاير. انا مش مصدق نفسي على روعة المكان وروعة الطيران وروعة كل حاجة. واو. بص جمال المنظر. بصوا سبحان الله، طايرين عاملين رسمة رهيبة. وده بيكشف كل لبنان. واو. تعالى فينا ننزل يا رامي. يلا. احنا دلوقتي نازلين يا جماعه. الحته دي هي منحدر جدا، بس انا خلاص قلبي قوي لان انا هطير كمان شويه هنا. بس قبل ما اطير هنكمل الفيديو مع بعض. لك وين بدك تقعد؟ لكن ودع الدنيا. لكن ودع الدنيا ونودع الصحاب ووزع ميراثي من دلوقتي. رامي، فينا نقعد هونيك؟ فينا نقعد. يلا تعالوا نقعد هونيك ونسال استاذ رامي ايه هي اجمل الاماكن اللي ممكن تخرج فيها في لبنان. بدنا نثبت الكاميرا ونكمل الفيديو. هوبا. بعد ما حطينا الكاميرا وورانا تاني اجمل منظر بالعالم وتالت اجمل شخصين بالعالم، نحكي مع رامي نشار. كيفك؟ انا منيح، انت شو الاخبار؟ رامي نشار صديقي من موسم سديم 1. سديم 1 هي كانت مسابقه على مستوى الشرق الاوسط بيختاروا فيها اكتر ناس محترفه في عمل الفيديوز. قدم فيها 18000 شخص، الرقم ده حقيقي. 18000 شخص على مستوى الشرق الاوسط، كل البلدان اختاروا منهم 21. كنت انا منهم ورامي منهم. منور يا صديقي. حبيبي يا ميمي. رامي كان بيقدم في الحاجات الرياضيه. رامي الاول، قبل ما تحكي لنا عن لبنان وعن اماكن لبنان، احكي لنا عنك نبذه سريعه. انا رياضي محترف. لا الوقت. بعمل سبق اسمه ايرون مان او الرجل الحديدي. حلو. يلي بيتالف من 3 ماراثون اللي هن 3.8 كيلومتر سباحه بالبحر، 180 كيلومتر دراجات هوائيه، و42 كيلومتر جري. يعني انت بتعمل الثلاثه، بتجري بنهار واحد. صح، سبق واحد، جري وسباحه ورا بعض. صح 100%. هذا سبق اسمه ايرون مان، وانا اي دو ات فور ليفينج، يعني بعمله بطريقه احترافيه. ونخش عشان نشوف كل قصص رامي. ندخل نعمل سيرش على رامي نشار على انستجرام. صح. هتلاقي كل الصور وكل الفيديوز والمسابقات والحاجات اللي هو بيشارك فيها، هتلاقيه مشيره. حتى كمان بنشر نصايح رياضيه ونصايح اكل الناس ام كرش راحت فين؟ رامي اهو. اي شيء حدا بيحتاجه بس يفوت لعندي على الصفحه ويعمل فولو. كمان في يكبس كونتاكت يسال لي حيلا سؤال بدي اياه. زي الفل. ادي اي حد محتاج اي حاجه من رامي يبعت له على انستجرام رامي نشار، وانا هعمل لكم اللينك في الديسكريبشن. استاذ رامي نشار، احنا حاليا في مكان رهيب جدا من كتر ما هو روعه. انا مش عايز اسيبه. انا المفروض هطير من هنا، بس لو انا بقى واحد مش من لبنان، اي دوله، شي سعوديه، امارات، مثلا مغرب، تونس، بحرين، مصر، ايه هي الاماكن الممتعه في لبنان اللي نقدر نتفسح فيها؟ اوكي.
وراح في كتير محلات صراحه، يعني صعب اقول لك. شكرا رامي على المعلومه المفيده الجميله ان في كتير محلات نقدر نتفسح. انا مالي، انا عايز اماكن بعينها. طيب في عندك لنبلش ببيروت يعني. حلو، تعالوا ما ايه رح اسمي لك اكثر محلات انا بحبها كمان. حلو، ادينا. عندك صخره الروشه ببيروت. استنى عشان نحكي. صخره الروشه الموجوده بالبحر، هي معلم سياحي قديم، نحكي هيك يعني ان بريف. صخره الروشه دي اللي هو جبل، اذا بدك صخره مكان كده مجوف بيعدي منه صح الايه الانشاء. اذا بدك هو موجوده بالبحر وحواليها في مطاعم وفيوز، هي موجوده بنص بيروت اذا بدكم على حد مطار بيروت. عندك المكان الثاني انا بنصح فيه، هو نحن فيه هلا، يلي هو ثاني اجمل منظر بالعالم. رهيب. وعاملين فيه نحن باراجلايدنج اذا بدكم سبوت، يعني نحن بنطير من هون بالباراشوت. بصوا يا جماعه، بنطير من هون ننزل على البلد تحت. بصوا بنغط حد البحر، يعني على البحر بدنا بنغط. واو، معلش اصلا نص وشي كل الفيديو، بس المهم ايه، حلو قوي. ايه تاني يا استاذ رامي؟ تالت لوكيشن هو التلفريك، اللي كمان بيكون جنبنا دغري على الجبل الثاني. التلفريك هو مثل الكبسول، هو اذا بدكم مثل الكبسول، لها كيبلز بتطلعكم من البحر للجبل تقريبا 800 متر، يعني دغري على البحر. فرجيهم اذا بدك. كنا في امبارح انا وميمي. امبارح بنركب كبسول التلفريك ده اللي هو لايك توك توك بس متعلق، هو فروم هير، بس هتلاقي الشمس داخله علينا. بنطلع بقى فين اللي هناك دي؟ شو اسمها اللي احنا رحناها يا استاذ رامي؟ حريصه، هو مكان مقدس بيزوروه المسلمين والمسيحيين. حريصه دي عباره عن فيها تمثال السيده العذراء، صح؟ صح. وفيه كنيسه مشهوره جدا هناك اهو. ده برضو عامل زي التمثال بتاع ريو دي جانيرو، بس هناك في السيد المسيح وهنا السيده العذراء. فاحنا كنا فيه امبارح. التلفريك ده الاسلاك بتاعته وبيطلعنا لغايه هنا، وبنشوف نفس اللي احنا فيه، لكن المكان اللي احنا فيه افضل يا استاذ رامي، صح؟ صحيح. يعني اللي احنا فيه يعتبر فعلا كاشف لبنان اكتر، وتاني اجمل منظر بالعالم. طب احنا كده قلنا 3 حاجات. الحاجة الرابعة، اوكي، رابع شغله بنصح فيها، مثل ما بتعرفوا يعني علم لبنان فيه بالنص يعني ارزة لبنان، هو السيمبل اوف لبنان. بنصح كل الناس يطلعوا على ارز الرب. هي منطقة بلبنان اسمها الأرز، وفيها من أكثر أشجار معمرة بالعالم من شجر الأرز يلي بيبلغ عمرها أكثر من 2000 سنة. يعني حجم الشجرة ممكن يبقى عامل ازاي مثلا؟ يعني تقريبا بال 35 متر بتلاقي أشجار أرز، والجذع تبعهم هيوج. فهي محمية الأرز الرب اسمها، موجودة بمنطقة الأرز. وبيبلغ ارتفاع المنطقة هونيك لل 3088 متر عن سطح البحر. يا خبر يعني بين 2005 لل 3088 متر عن سطح البحر، اللي هي أعلى قمة كمان. أعلى قمة كمان في لبنان. واو. خامس صعب نقي لك افضل 5، بس عم جرب قد ما بقدر نقي اللي انا بحبهم. خامس ديستنيشن رح انهيها بالشور، رح اقول كل الساحل اللبناني، البيتشز، يعني البحور اللي عندنا نحن. اذا بتشوف معلومه مهمه من بيروت لشمال لبنان، يعني من نص لبنان الشمال، الطبيعه باغلبها صخريه. يعني بتلاقي البحوره صخريه وفيها مغاور كتير. من بيروت جنوبا الطبيعه هي رمليه، فبتلاقي الطبيعه اكثر رمليه والبيتشز اكثر منتشره. فكيف ما رحت بلبنان من شماله لجنوبه بتلاقي البحر منتشر على كل الساحل اللبناني. وانا عن تجربه بصراحه البحر رهيب. هاي كيفك؟ ايه الاخبار؟ الحمد لله. انا محمد حلمي، فيمس بيرسون من مصر. شرفنا. احنا بنعمل فيلوج عن الاماكن اللي فيها فسح في لبنان. بنبص بالصدفه لقينا هلو وي كولد يو باراجلايتر ولا ايه باراجلايدنج انستراكتور. باراجلايدنج انستراكتور. انت هتنط هلا يلا بتشوفونا بالباراشوت. صحيح. الله يوفقك. اوكي حبيبي، يلا بنشوفك حبيبي. ان شاء الله. يلا شوفك كله تمام رواق. هوريكم بقى منظر عالمي ونرجع نكمل الفيديو زي ما احنا كده. واو، بصوا يا جماعه المكان ده بننط من عليه بالباراجلايدنج، وانا هنط في الفيديوز اللي جايه. خشوا اعملوا سيرش في الشانل بتاعتي وفعلوا الجرس وشوفوا الفيديوز اللي جايه قد ايه لبنان ممتعه، وقد ايه الباراجلايدنج ممكن ممتع. وممكن تلاقوا كمان فيديوز لرامي وعندي وحاجات كده. صح. بس هنكمل هنا وبعدين نرجع انا ورامي نحكي لكم الباقي. زي ما انتم شايفين يا جماعه، في وسط ما احنا بنسجل الفيديو رزقكم جالكم. دي من اهم المعالم السياحيه في لبنان اللي انت لازم تعملها، وهو انك تنط بالباراجلايدنج.
هتنزل تلاقي عندي في الشانل الفيديو بتاعي، واللي ما لقاهوش يكتب في الكومنت اذا كان لقاه ولا لسه. دلوقتي الهوا شغال لان دي بتتحرك، ده دليل ان الهوا بالنسبه له مريح. هو بدأ يديها تعليم الخاصه بالاجلايتنج، بس ازاي تشد وازاي تعمل، وهو بيشوف الطقس والهوا. الفيديو ده كان جزء بسيط من اللي حصل في لبنان، غير ان انا صورت رحلتي كامله بالطياره وطلعت اعلى جبل هناك ونطيت من باراشوت. صورت مع كل ابطال مسابقه سديم والحكام بتوعهم بالكامل. عايزين تشوفوا كل ده هتلاقوه على الشانل الجديده حلمي ميمي فيلوجز. كل واحد هيدخل يشترك في القناه ويفعل الجرس وينضم لمنتخب ميمي، وانضموا لحلمي ميمي فيلوجز. حلوه دي ولا فاكسه؟ فاكسه ها؟